السلام عليكم. رجعنا وياكم اليوم بتفاصيل عن شخصية مشهورة وجديدة. طبعا مثل فقرتنا كل يوم، الصلاة بعشرا لمن يصلي على الحبيب محمد. اليوم فقرتنا لهذا اليوم عن الفنان والممثل غالب جواد، اللي ملقب باسم غالب جواد. درس بمعهد فنون جميلة. أول بداياته مثل عالم الست وهيبة، اللي هو لقبوه باسم مهيدي. طبعا بهذا المسلسل غالب جواد مثله وأصبح نجم وأخذ شهرة واسعة. هذا المسلسل غالب جواد من مواليد 1974، أي عمره حاليا 50 سنة وما فوق. غالب جواد صار في بغداد. غالب جواد طبعا سكن ببريطانيا لمدة 10 أو 12 سنة ورجع جواد للعراق. متزوج وعنده ابنية واحدة. غالب جواد تزوج تقريبا عمره فوق 30 سنة، يعني اكو ناس تتجوز بالعشرينات بال25، لا هو تجوز فوق 30 وما أكثر. غالب جواد إنسان بسيط ومتواضع وهادئ رغم نجوميته وشهرته الواسعة، إنسان متواضع وبسيط للغاية. أم غالب جواد توفيت بمرض كورونا، وغالب جواد أيضا طخوا المرض مال كورونا، بس كان ببريطانيا وتعالج علاج جيد وراح منه المرض. طبعا أحسن أكلة عنده غالب جواد هي السمك، الأكلة المفضلة. مثل عدة مسلسلات، وكل مسلسل ياخذ شهرة واسعة، وكل مسلسل له دور جيد. غالب جواد طبعا من أحسن وأرقى الممثلين. تحياتي لكم. تحب تسمع وتعرف على أي شخصية مشهورة في العراق، ممثل أو فنان أو لاعب، احنا برسم الخدمة، وتدلل كل شيء يصلك جديد. لا تنسون اللايك والاشتراك لنستمر أكثر وأكثر. سلام.